صوت رفعته في منصات الإعلام من مهجتي يا السامعين افطنوله، يا هاجسي والخير قدام الأرض خضراء والفياض معلولة. تدري وش أعظم نعمة بعد الإسلام؟ العافية في أبداننا والحمولة. تدري وش أعظم نعمة بعد الإسلام؟ العافية في أبداننا والحمولة. ونعاد فينا واحد مثل غنام تضرب بها مثال الوفا والرجولة. تدري وش أعظم نعمة بعد الإسلام؟ والعافية في أبداننا والحمولة. نعاد فينا واحد مثل غنام تضرب بها مثال الوفا والرجولة. غنام من ربع مداغيش وحشام من السهولة للشرف والبطولة. وغنام لا من قام في لازم قام في حضرته كل الأمور محلولة. وغنام لا تبلت طير البلحام الرمي يركد والذلول معقولة. وغنام لا من الأهل صار وقسام يوحد الكلمة بحكمة فعوله. وغنام لا جاله من الوقت منظام كمل مطالبه وعدل ميوله. أبو هلا يا مرحبا طول الأيام يمن الكريم اللي ما هي بمغلوله. مشرع بابه على الشارع العام لا والله اللي ما يبي له دلوله. عساه يبطي حي وايامها عوام ليف الضعيف اللي تهادى زموله. غنام حطم في مساعيها الارقام انا اشهد انه دولة وسط دولة. الناس واجد الناس واجد مير غنام غنام قلته غيري واجد اللي يقوله. يستاهل ابو سلطان.